هذيك البنيانات اللي عندك هذه فاخيته. بنتي انا؟ هي. ما بغيناش نجوجها ودي شعيبه. اسمع نقول لك شعيبه، انت وهذا ولدك. هي. الواحد قال لك كيمشي وكيلبس غير قياسو. الوالد. هاسيدي. صافي الا ما مشيتش معايا لهاديك غادي نطلع فوق على وغادي نقز، غادي نقتل راسي ولا غادي ندير كويرده ونشنق راسي ونخرج لعباد الله. ويك ويك هاد الوالد ما يزوجنيش. حمدنا الله وشكر راه كيقول لك اللي ولد ما مات. اييه، واللي ما عنده ولاد ما عنده سعد. حمدنا الله وشكرنا بعدا هو اللي كيقضي على هذا الشغيل. اما انا بقى فيا غير اللسان. قاسم، اخبارك؟ لاباس. لاباس عليك؟ الله يسهلك. الله يعمر هذا، الله يكون منك. امين يا ربي. ايوا واش بغيت ندير؟ ايوا سلك ابا وصافي. ما عندي ما ندير. ايوا راه جيت نقول لك واحد الخبير. خبير؟ ما سمعنا اخبار الخير. ايوا ما نعرفش تبوي ولا ما تبويش. ايوا الا كان فيها الخير نبوي، ها الا كان فيها الويل ما نبويش. ايوا نجيك الوالد من التالي، ما نجي تقول لك ها كلها كنيت. ايوا الا هداك الله اللي انت الا جي من التالي، حتى انا راه الدماغ ما بقاش كاع قالت لي نبقى نقول لك كلام اللي ما هواش. واني معرف كتبغيني ديما نجي نيشان، هذاك الشيء باش نجي كنت نيشان. ايوا سربي الله يبقى عليك، سربي راه ما بقاش تبع عليا بالملاغه. الوالد راه شنو نقول لك، راني بغيت نكمل نص ديني. اش داير؟ بغيت نكمل في نص ديني. بغيت تكملو؟ اييه. اللي هو زعما جيني ديريكاس. باغي الوالد نتزوج. ها؟ على سنة الله ورسوله. بغيت تزوج؟ نزوجوك اوليدي، ما قلناش لا. كاينه هادي بنت الناس بعدا اللي تدي. وراه كاينه موجوده. كاينه؟ كاينه. شكون هادي؟ بنت حميده التاجر. بنت حميده التاجر؟ ايه. واش هبلت؟ واش طالك البولون؟ واش بغيت تصفيها لي؟ واش انا نوصلو؟ شوف راه هو فين، هنا راني فين، ما نتواتاوش. الدين تا مول الخير، الدين هادي بنت حموين راكو تواتاو وكيقول لك مسكين انت مسكينه وتهنات المدينه، علاش تعلق هكا راسك دار الفوق راه تجي في الارض. اسمعنا الوالد. ها سيدي. انا ما بغيت لا ولد ديالها لا والو، انا بغيت البنيه عجباتني صافي، انا ما بغيت لا دي لا دي. وراه هي انت ما بغيت لا دي لا دي، ما بغيتش تطمع الدنيا، ولكن اخي راه هو راه ما يبغيش، راه محلاش يبغي. حين نقول لك اخي كيقول لك هما راه كيشوفوا الفوق الفوق وحنا خصنا نشوفوا مع جنب الحيط، كيقول لك لا تعلق فين تفلقها وليدي راه تجي معلق. وقول قالها ليه هبيل. الله يهديك ها وليدي، شوف نمشي نخطب لك هذه بنت حميمين، راه ما يكون غير الخير ان شاء الله، راه مسكين دات مسكينه وتهنات ديال المدينه. الوالد. ها سيدي. صافي الا ما مشيتش معايا لهاديك غادي نطلع فوق على وغادي نقز، غادي نقتل راسي. الله يهديك. وراه هادشي اللي بان لي. الله يهديك، اش هاد الكلام كتقول؟ وراه من غيرها الناس هي ما كاين والو. لا حول ولا قوة الا بالله. يا سيدي ربي يشوف من حالي، هذا نيت بغا يسكت لي القلب قبل ما يسكت لي في ضربه واحده. ايوا نوض نمشي نبدلو حوايجاتنا باش نمشيو لدروك الناس. الله يهديك. اللهم الله يلعنك الشيطان. الله يلعن وخزي وتعبو ويشقيه. هموينتي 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 هموينتي. واش بنت هاد الغابه تطلع ولا ما تطلعش؟ وهي الغابه تطلع سيدي، ولكن ايوا الا هداك الله وبغيت تخلف هكا وتخلي دو وليدات زينين، دي غير هكا اللي ليك وديها سير مع جنب الطريق، لا تمشي توصل من الطريق راه يدوسوا فيك ويدهموا فيك بالطمابيلات. الوالد نوض معايا نمشيو ولا غادي ندير كويرده ونشنق راسي ونخرج لعباد الله. ويك ويك هاد الوالد ما يزوجنيش. لا حول راه با ما يزوجنيش وندير كشيفه هنايا كل عباد الله تبقى تجي تتفرج فيك. لا حول ولا قوه. كاع اللي كيعرفك ولا ما كيعرفكش غادي يجي يتفرجوا، ها اللي يقول لك كلمه منا، اللي يقول لك كلمه منا، كل واحد غادي يقولها، اللي يقولها زينه اللي يقولها شينه. هاوا درتي لك ساف دروك هو اللي كتجبد لي ودنيا. ايوا ما عندي ميت ما يدير قطام غسالو، نمشيو ندوزو عند حماد نهزو قابضه سكر نكريدوه ونبدلو حوايجاتنا عاد نمشيو عند حماد. نمشيو وين هكا زعما امنا؟ لا ما مشيش هكا الوالد، راه كيقول لك يتلف الفلاح نقيه. راني ما عارف يتلف الفلاح نقيه، ولكن غادي نديرو الناس خاصها ضروري نبدلو. زيد اخي ندوزو للطار نبدلو حوايجاتنا تنمشيو direct نهزو القالب السكراني نهزو عند الاخر نخلصو، نبيعها في سيصانات في العشيه ونخلصوه. زيد الفاس نحطو تي معايا ها كرعو تماك، ها كرعو ما كانش دار اللي يقيسو. ايوا نحطو هنا في السما باش ما يقيسو حتى واحد. زيد نوض نوض. انا نوض الوالد، عاد باش نوض باش. نوقفك راه شويتك. قاعدني راني وليدي داش كيشرموك. يلا يا بسم الله. بسم الله. يا الله الوالد سير. والله يهديك انت العربي، راه كنقول لك الكلام اللي كاين هو اللي غادي يكون. لا تبداش تجادل معايا، حيت نقول لك انا الكلمة ما تزيدش عليها دقيقة. اييه. ولد. اسيدي. الولد. ومالك؟ ما ماشي معاك اودي الروب بالتاول شوية نشوف هذا المخروح ديال الولد اش بغا. اش قلت؟ جاوك شي ناس. شكون الناس؟ هما دو تكلم لهم انت. قول له يدخلوا. زيدنا فوزو. الو. لا ماشي معاك، لا كنت كنتكلم مع الولد قال لك جاو شي ناس، انا ما قالت حتى واحد كاع دروك يجيني الحنا هذا وما كان بيه حتى واحد يجي لعندي وقال لك راه جاوك الناس. اييه. السلام عليكم. وعليك السلام ورحمة الله. سيدي حميد اخبارك؟ الله يبقى عليك السلام. لاباس عليك؟ شعيبه لاباس. الله يبقى عليك السلام. اييه عرب. لا قال لك خير الامور اوسطها. اييه. ايوا حتى نعاود نتكلم انا وياك دروك نشوف هادو اش بغاو ونعاود نشوف. ما واش انا عارف عاد جايين بالسكر هما تقول باغيين. اييه لا يهنيك. سلام. نعم. والسلام عليكم. اخبارك؟ على سلامتك. الله يسلمكم. عمي اخبارك؟ لاباس اولدي الله يستر عليك. يرحم والديك. اخبارك ماشي سهل. ايوا السيد راه قرب يزرب علينا، قول له ياك لاباس المجي على من راكم جايين؟ لا والو باس. يسمعنا الخير. هذا فيه الخير. اللهم لك الحمد، حتى حنا الحاجة اللي فيها الخير هي اللي بغينا. هي هذا راه الوليد عندي. ولدك تبارك الله. هي ولدي تبارك الله كيبان كي باك. يمكن حيت هو ضرب واقيلا تزاد هو عاد زدت انا. صافي. اخباركم واش حالكم؟ هو لاباس لاباس. ايوا تشربوا اتاي؟ ايوا الى هذاك الى موجود. كاين موجود. بسم الله. يا خف عليك. ما طلبتو غير اللي موجود. حتى الا ما حلوش ولا شحال هو. فين راه؟ واش شتك جاي الله يهديك شعيبه وجاي معاك سكرك تقول ما عرفاش جاي يدي بالسلامة. ايوا ها الخوي دكا باش يحلى الكلام وغادي نزرب عليك ما في المزيود ان شاء الله. الا بقينا من حين ما بقيناش. بسم الله. ايوا بسم الله سيدي. تاكلوا في الكتاي كاين الراس. هاكا سيدي وحلت عنا. ايوا ما يكون عندك باش. ايوا دخل المفيد وقول لي الكلام اش فيه. لا غادي ندخل direct انا ما تعجبنيش هكا تلعب في الكلام. تبارك الله قلت لك هذا هو دليل تبارك الله راكب. تبارك الله. ها انت راك حتى ما بقاش يدخلوا دابا. ياك اسيدي واش كيلزمني انا كتعاود لي هاد الشيء؟ ما زعما تنقول لك زعما راه ما خبينا عليك والو. ها انت. اييه ما خبينا عليك تاش. ايوا هذا ايوا كيقول راه بغا يكمل درس دينو. ياك. اييه وقصدنا كون قصو سيدي ربي. واش بغا يكمل دينو ولا نص دينو؟ هو دابا عنده نص. إيه. ديالنا كامل. عندك النص بعدا. كاين النص. ما محال. المهم شوف ما علينا في الكلام. ها بغا يكمل دينو ولا بغا يكمل نص دينو ولا واخا انت ما ماش كمالها. المهم راه بغا يتوكل على سيدي ربي وقلنا شوف هذيك البنيانات اللي عندك هذه فاخيته. بنتي انا؟ هي ما بغيناش نجوجها ودي شعيبه. وياك لاباس عليهم بغيت تزوجها لنا شي. واش عيبه دروك ما بغيتش نقول لك الكلام كامل دروك انت كتجبدني. واش دخلت عليك بالله؟ سهمك انت هو سهمي انا؟ باش هو انت شي كلام معاني. ايوا انت اللي تلتني بهاد الطليق. اسمع نقول لك شعيبه. انت وهذا ولدك. هي الواحد قال لك كيمشي وكيلبس غير قياسو وخصو يمشي تحت الحيط، ما يمشيش يبدا يقلب على شي حوايج اللي بزاف عليه. حنا زعما قصدناكم نقصو سيدي ربي ونيتنا صافية. اييه ماشي هكا ولا هكا، هما زعما حنا بعدنا بك راه كي راجل سي تبارك الله. وعلى بالك انا نيتي مخلوطه؟ ها ما عرفتش ملي قلت لك الكلام بحال راك ما هواش. واخا سيدي نقول لك طاحت وتنجبرت. جبرت الوليد بغا يدير بنيه عندي ان شاء الله. كيتسمى حميده دروك بغا يتناسب مع شعيبه. الا كتاب الا كتاب ويقد يقومها. ايوا كاع مالك الا شوية هكا حويجات هكا نقدوها راه مالك بغا تخلعنا حنا ولا راه ما جينا حتى راه جينا تبارك الله معولين ياك اوليدي. كلشي كاين، الطويره كاينين الحمد لله. العائلة عنده الطوموبيل. هنا فين قال تخر تكون عندك الدار في سميتك وتكون عندك الطوموبيل وتكون لاباس عليك، عاد ديك الساعة نقول لك انا مرحبا ولا لا. انت كاع عندك الدار كاع سميتك، انت ما سميتكش كاع، دابا الدار في سميتي. ونزيدك واحد الكلمة. زيدها. ملي دخلت نتوما بان لي عربونكم من هذا القلب ديال السكر كيتسمى جايب قلب السكر، هي باش بغيت تزوج بنتي انا. لا هذا زعما هي الحلاوة، هي اللي بدو. هز حلاوتك شعيبه ودير بحال اللي ما عمرك كنت عندي هنا وسير في حالك، ما كندحيش لا دامي ولا اني، انت ماشي هو انا. هذاك ما كيفيش. هذاك الكلام راه ما منوش يا حميده، الله يبقى عليك السر. التواضع شوية الارض وحط راسك الارض شوية. واش عبارة سير محطوط. اسمع نقول لك. هاني. واش هذا الكلام اللي قلت لك انا عجبك ولا ما عجبكش؟ ما عجبني. ما عجبكش. هز كيكيرك. يا. والله يعاوننا يعاونك. سير راهو كاينين تبارك الله، سير الدار اللي دقيت عليها راك تلقاها. هنا انا بالحق ماشي كيفي. كيف ماشي كيفك؟ على ما كنت من دون الناس. لا لا نيت انا سهمك ماشي كيسهمي شعيبه نكذب عليك. ايه زعما انتما دوك الناس اللي الفوق. هي. حنا لتحت. ايوا فهمها كي بغيت. با. نعم. ياك تنقول لك النهار الاول ما نجيش، تقول لي راه صاحبي. صاحبي. والجوره. انا وياه. علاش شكون اللي جابني كاع من غيرك انت؟ واش اللي قلت لي، قلت لي من فاخيتها الخلاط وطلع اذا العلا اللي كتقول لي شوف اقسم بالله العظيم وتهالي انا اني تنشق راسي ولا نطيح راسي تما. ها كاترك ولا تخرجي فيا عينيك. شربوا اتاي. شربوا بوحدك. ها هو شوف دوز بهذاك وشرب هذا وعيد سالي كمل هذا، ولا ما عجبكش ها القابل نعطوه لك واشرب دا. نوض نوض. الو. قدامي. نوض ابا نوض، نوض راه ما بقاش تهضر مع هذا السيد. نوض نمشي بحالنا نوض. اسيدي عبد الرحمن. شوف فين ولينا. اييه لا لا ما كنتش مسالي، كنت مع واحد الجلطيطه. اييه لا تعرفوش الا تجبدش الهم ماشك معنا. ايوا ان شاء الله غدا دوز لعندي راني بيتك. اييه تعالى وجيب حتى الوليدات، ياك تعالى. يلا السلام عليكم. يا ودي يا شعيبه، حتى شعيبه سيطروا الريح في الكفيفه، قال لك تناسب معايا انا. خلات ايامي لا تناسبت معاك يا ودي يا شعيبه. هنا اللي تيبدا يقولوا لي في القصر يا حميده طلات بك الايام تناسبت مع شعيبه، اش ندير به لا هو ولا ولده؟ انا خص شي واحد اللي يكون تبارك الله لاباس عليه، وبنتي بعدا الا صيفطتها تكون عايشه مفطحه ومفيكه. ايوا صافي عليا حتى دويره مقاده ما عندوش. زيد زيد. ايوا انا غادي معاك الوالد. زيد انت مرخ تليدا وجاي في التراب. ايوا واش قلت الوالد؟ ما عندي ما نقول، ابقى عندي ما نقول انا. ايوا ابقى عندي ما نقول. ايوا واش نقول لك الوالد؟ انا ما قلتش غادي يوقع هكا هادشي كامل. ما كان والو دروك، ما كان والو. ايوا الوالد اش نقول لك انا؟ انا ما عرفتش باش غادي يوقع هادشي كامل. قالت لي ربل الزواج ربل الطاعة. ما قلناش لا. ايوا قلت انا راه الناس مسلمة كلها بحال بحال. هيا بنادم خدام خدمته واكل شارب ساكنين. أيه. ما ساكنين برا ما والو. اييه قلنا قصنا الطل الكبيرة دقينا، قلت غادي ترحبوا بينا ودشي. اييه ودللوا بينا وجهنا. هو راني ريت تدلس معاك. اييه انا وعارفك اوليدي، راك بكتيفاتك ما كتمد يديك ما والو. الحمد لله خادم بعرق كتافك وتبارك الله عليك، كتعرق على هكذا فلوسك وما كتبغي تمد هكا يديك ولا يقول لك كاع شي واحد لا الدايرة ولا الفعلة. ايوا راه هادشي ما بغيناش الوالد. واش من غدا من غدا اللي يخرج ولادي يقولوا لك هذاك راه با كان ما تيتو ولا هذاك الشيء غادي باش يترحموا عليا. هيا هذاك ما كان غادي يقول لك لا رحم السي اللي ولدو. هيا راه كان خدام وتيدير الخير ودش. هذاك ما كان. واش من غدا من غدا من غدا اللي يقولوا داك راه كان با عنده الفلوس ودشي خليها سلعه ما كيقرحت ما كيبي لادي لادي. هيا ايوا راه شوف. ولكن انت ما كتسمعش لباك. قلت لك ها وليدي نمشيو مع جنب دار الحيط وانت وهادي بنت حميمين ونهنو السوق. مسكين انت مسكينه وتهنات المدينة. لا لا انا هبا انا من بنت السي حميده التاجر ما نخلاق، انا دا نقف راسي، انا دا ندير كذا، انا نلوح عليها راسي، نلوح عليها من العلالي. ها هي دا هي لاحسك من الباب ما شوفاتك. واش بغيتي الوالد؟ ايه هذا هو اللي ما يتسنش لوالديه، اللي ما يتسنش لوالديه ويسمع هضرتهم. هيا راه هادشي اللي كيوقع له. كنت تسنت لهضرتك من الاول. كاع ما نوقع في هذا المشكل ونصدقوا عاوتاني غاديين لعند هذاك وضيعنا وجهنا مربدونا في التراب. هاني قلتها لك. يندم اشوف هذا ديك وافيدي. كويها في يدك وكويها حتى في جبهتك. باش ما نعاودش. ايوا دروك الا بتنا بتحميمين سير لها الوالد. هيا. داك الشيء اللي قال لك موافق غادي نجي. هيا. ما موافق صافي الله يسهل علينا وعليه. صافي. يلا نمشي نكمل انا عاوتاني نمشي للغابه ندوز اش كاين هناك نكمل. سير نكش دا الغابة وسكت هذا النخيلات. راه مازال يفسس غادي يطلع على السوق نبيعها. سير. الا على غدا ان شاء الله صبحوا يفتح. اصبع يفتح. نعاود نمشي نكش ديك البليصه راه خاصنا سير. ندير لها زريعه والفصيصه باش تطلع. سير سير. ما تطلع ما جاكش يوقع لها. سير انا غادي نمشي لعند هذا حمومين. يلا انا مشيت لهناك. سير. هو مسكين وليدي. كيقول لك وليدي لا تهز عينيك هكذا لفوق وتبقى غادي وتفرعن، راك غاتجيبها في راسك، لان الا ما شفتش قدامك غادي طيح ولا تجيب الزوبيه. يلا شوف من الحال. بسم الله. والصحة رشات والعظام رشاو ورجلي ما بقاو رجلين، ركابي مشاو حتى هما، ما كنا نقتل لا الفلاحة لا والو، وحتى الوليدات راهم كيخدموا الله يرضي عليهم. السلام عليكم. واش دي شعيبه؟ واش شعيبه؟ اسيدي. ما اختفي. ايوا لا اله الا الله لا اله الا الله. المجاج ما كانش. سيدي حموين اخبارك؟ واش غادي كتشرف شطيطك ورجليك كتجرجرهم في الارض ياك والو باس؟ ايوا راه الشرف، راه الشرف ما بقاش. ماك هكا داير مغبون طيح عليك التيم. ايوا لا اله الا الله. كيف كيقولوا هادو القدام كيديروها الصغار ويحصلوا فيها الكبار. ياك والو بس ما يجبدوك ولادك عاوتاني شي صداع ولا شي مشاكل، حتى نفكر كاع ما عندك ولادك صغار. اييه. الصغير فيهم هو قاسم راه كبير تبارك الله، راه كون جبت لهم راه تلقى دوك راه عنده وليداتو كاع تيجريو. ايوا راه دروك هو اللي راه شاطني، قال لك انت مول الخير من بنت حميده التاجر يخلاق، وإلا ما زوجتهالوش يطلع دار العلالي ويرمي راسو ولا يدير كويرده. واش الولد الهبل عندك ولا كيفاش؟ ما مشى لذاك الجلاخه من الجلاخه الاخر. هبال وسر. وزيد قال لك مشينا لعندو نتا مول الخير، مول الخير هذا حميده وكل خير قالوا فينا، حتى قالنا كاع جمعوا دار شطيطكم ما تباتوش هنا امي دادا. واني ما عارفاش قلت لك انا مازال ما بديتليش قلت لك اش مشيتي داك الجلاخه. هيا ما تمشيولوش. وهو حيت دابا راه هو راه تاجر وهكا سميتو كبيرة لا في البلاد، قال لك ما نتناسب معاكم. قال لك واش ولا ولاد الهجيج يتناسبوا مع بنات دار السياد. على ما شتاش دار العبيد. هاش انت عاد راه لاباس عليك، عبيد راه طار عليه، هز عليه العصا طار عليه. ايوا راه هادشي اللي كاين عندي الناس، هادشي ما نقول لك. ايوا الله يهنيك مشي دار تاع شوي. تعال اسدي شعيبه. ها نعم. وليدك كاين. كاين تبارك الله. صحبه قديمة. صحبه قديمة ملي كنا دبز. وخيرنا ما يطيق غيرنا. الحمد لله. علاه ما نديروا لا قالوا لي بنيه عندي مع الوليد ديالك ونزوجوهم. ايوا مسكين انت مسكينه. هي. ايوا لا قبلتوا علينا غادي تهنى المدينة ونمشيو غا جنب الحيط. وشوف انا ماشي نقبل عليك، انا راه نبوس لك دا راسك ونبوس لك دا رجليك، حيت اش كيقول لك المسكين ما تيحس بخويا المسكين. ايوا راك تا خويا وصاحبي وعشيري وكبنا انا ياك الصغر. هيا. علاش كنا تنفرقوا؟ ما كنفرقوا حتى حاجة، الفرق ديما الحلوة والمسوسه مشاركينها. المهم لا غادي نقول لك الا نيت هكذا مثالي، انا غادي دا في العشية نيت هكذا نجي لعندك، نجي معايا دا الوليد ونخطبوا هكا الوليد الفنية، وهكا نيت ما كان نفرحوا بينا ونفرحوا بهم. صافي. واسمع نقول لك راه قال لك راه ما بقى حالي عجب، حيت ولاو كيدخلوا في الزواج ولاو يديروه تجارة، الزواج ضاع ومسال وبخاص. هذوك الناس اللي تيديروا هكاك راه ما عندهم لا دين لا ملة والو. اسمع نقول لك اخويا شعيبه. اسمع. انا راني قبلت. هيا. وانت قابل. الحمد لله. الله يسخر. الله يسخر. ما كاين تعطيني ما نعطيك والو. البنية الوليد عندك غادي يجي يدي البنية. صافي. نزوجهم داكشي اللي مكتب غادي يديو معاهم، نوكلو حنا الناس داكشي اللي كسبنا نوكلوه. ما تجي لعندي ما نعاود نجي لعندك. لا ما نجي عندي ما نجي لعندك، ولكن غادي تولي انت عندي. وهنا عندك، حيت راه ما نبقاوش نفرقوا الدار. ايوا الدار مشاركه، يلا. احنا غير جيران. يلا نمشوا. يلا ايوا نمشيو بحالنا، نمشيو هاك ولا هاك. نمشيو نترجعوا دار دويرتك نبدا نبر واحد برادات هاي. ايوا راه دويرتك جنب دويرتي. هيا بسم الله. واش قاتنا فيهم نشربوا فيها.